أحدث الدولي المغربي سفيان رحيمي مهاجم نادي العين الإماراتي لكرة القدم في الساعات القليلة الماضية ضجة عارمة في الوسط الكروي المصري وتحديدا بين أنصار ومحبي نادي الأهلي، حيث كشفت تقارير إعلامية مصرية عن تفاصيل فشل صفقة انتقال الدولي رحيمي إلى نادي الأهلي المصري قبل تعاقده مع نادي العين الإماراتي، مشيرة إلى أن الصفقة تم إجهاضها في آخر لحظة وحرمت النادي المصري من خدمات لمهاجم المغربي. وتسربت تفاصيل فشل انضمام الدولي رحيمي إلى زعيم الأندية المصرية بعد تألقه المتواصل رفقة العين الإماراتي ضمن منافسات دوري أبطال آسيا، إذ تسبب في وقت سابق بإقصاء نادي النصر السعودي بمهاجمه البرتغالي كريستيانو رونالدو قبل أن يوقف لوحده زحف نادي الهلال السعودي في ذهاب نصف نهائي الكأس القارية بنجومه العالميين. وجاء في التقارير الإعلامية المصرية أن أحد الإعلاميين المصريين والمقربين من نادي الأهلي التقى برحيمي في حفل زفاف أحد زملائه بنادي العين وسأله عن سبب رفضه الانضمام إلى الأهلي المصري، فرد عليه المهاجم المغربي: لم أرفض إطلاقا عرض الأهلي، يشرفني اللعب للصرح الكروي المصري، لكنني لست من تسبب في إيقاف الصفقة. وتابع: اتفقنا على كافة التفاصيل الخاصة بالعقد، لكن في النهاية المدرب الجنوب الإفريقي موتسيماني هو من رفض قدومي، وانهار كل شيء، وعوضني الله بالانتقال إلى العين حيث أعيش فترة رائعة في مساري المهني. وأشار الإعلامي المصري أنه أصر على التأكد من قصة رحيمي لدى أحد المسؤولين عن التعاقدات داخل نادي الأهلي، منتقذا بشدة تنفيذ إدارة النادي رغبة المدرب الجنوب إفريقي وتفضيله المهاجم الموزمبيقي لويس ميكيسوني القادم من نادي سيمبا للتنزاني. وكان الدولي رحيمي قد أشعل كل المنصات بتألقه اللافت في مباراة فريقه العين الإماراتي أمام ضيفه الهلال السعودي التي سجل خلالها هاتريك تاريخي، ما سرب الشك بين أنصار وجماهير الهلال السعودي في انتظار تألقه مجددا في مباراة العودة.